أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك شهيدا وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم احشره مع من كان يتولاه مع محمد وآل محمد وأبعده عمن كان يتبرأ منه. اللهم إنه كان وليا مرشدا وكان من الذين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون في الله لومة لائم وكان سلما لمن سالم الحق وحربا لمن حارب الحق وكان وليا لمن والى الحق وعدوا لمن عاد الحق. اللهم تقبله جميع ذلك منه بفضلك بأفضل قبولك. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. رحم الله من قرأ فاتحة مع الصلوات.